السلام عليكم. مرحبا بكم في هاد لا بروميير سيونس اللي غادي تكون خاصة بالمادة ديال لا كونطابيليتي جينيرال 2 الخاصة بليزيتيديون ديال ايكونومي جيستيون سيمستر 2. في هاد لا بروميير فيديو غادي نشوفو الدرس الاول في هاد المادة هادي اللي هو لي زامورتيسمون، يعني شنو كنعنيو بلي زامورتيسمون، ومجموعة من القواعد اللي خاصة بهذا الدرس هذا. نبداو بهاد لا ديفينيسيون هادي. يعني l'amortissement est la constatation matérielle de la dépréciation de la perte de la valeur de certains immobilisations. شنو كيعني هاد التعريف هذا؟ يعني شنو هو l'amortissement؟ l'amortissement لا كونستاتاسيون هي المعاينة، لا كونستاتاسيون ماتيريال هي المعاينة ديال لا ديبريسياسيون اي دو لا بيرت دو فالور، يعني المعاينة ديال داك النقصان لا ديبريسياسيون وفقدان ديال القيمة دو سيغتان ايموبيليزاسيون. واحد المعلومة مهمة، يعني هاد لي زامورتيسمون راهم كنحسبوهم على لي زيليمون ديال لا كلاس 2، لا كلاس 2 في لو بلان كونطابل جينيرال، يعني تجي تحسبوا على لي زيموبيليزاسيون. يعني هذا هو المقصود بلي زامورتيسمون، هي ديك المعاينة ديال النقصان الهبوط ياك في القيمة ولا بيرت دو لا فالور، فقدان القيمة ديال سيغتان ايموبيليزاسيون ديال لي زيموبيليزاسيون لي موتيف دو لا بيرت دو لا فالور. يعني شكون اللي تيتحكم لينا ياك العوامل المتحكمة في داك النقصان ديال القيمة؟ عندنا l'utilisation, aussi le progrès technique, l'obsolescence, aussi l'entretien et les réparations. يعني نعطيكم واحد المثال مزيان باش تفهموا شنو المقصود بالutilisation. الاستعمال، le progrès technique يعني تطور تقني، l'entretien et les réparations. l'utilisation نعطيكم واحد ليكزومبل بسيط باش تفهموا. مثلا عندنا واحد لا فواتور ياك شريناها مثلا قبل عام، مثلا خدمنا بها عام، مثلا شريناها مثلا بواحد البخي مثلا 8 المليون مثلا. يعني من بعد ما كيفوت داك العام واش داك لا فواتور غادي تبقى بنفس لو مونطون بنفس الثمن؟ لا، دونك استعملناها يعني غادي تنقص القيمه ديالها. هادو هما لي زامورتيسمون. اذا هادي هي لوتيليزاسيون، يعني الاستعمال تيتحكم لينا في لا بيرت دو لا فالور. وسي لو بروغري تكنيك، مثلا شريت واحد لا فواتور من بعد كيظهر واحد الموديل جديد عاوتاني مثلا في لي فواتور مثلا احسن من ديك اللي شريت انا، يعني هذيك ما غادي تنقص القيمه ديالها بالمقارنه مع الجديده. لونتروتيان الى ريباراسيون، مثلا بدلت ليها شي لعيبه ولا شي حاجه، يعني حتى هي راه كتاثر في القيمه ديال ديك لا فواتور. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا نوسيون هادي. اذا لا دوري دو في اي لو طون دامورتيسمون، هادو راهم مهمين بزاف. لو طون دامورتيسمون اون بروسونتاج كيتحسب بالنسبه المئويه. شنو تيساوي لنا 100 مقسومه على لا دوري دو في دو ليموبيليزاسيون. يعني هادي غادي خصكم تعقلوا عليها. يعني لو طون دامورتيسمون شنو تيساوي. وسي لامورتيسمون انويل، كيفاش نحسبوا لامورتيسمون انويل؟ لانويتي تتساوي لنا لو كو داشا، شحال باش شرينا هذاك ليموبيليزاسيون، فوا لو طون دامورتيسمون. هو كيفاش تنحسبوه. غنشوفوا واحد النوسيون واحده اخرى ان شاء الله. عندنا هنا لا دوري دو في دي زيموبيليزاسيون. يعني هاد لا دوري دو في يعني كل ايموبيليزاسيون تتكون عنده واحد لا دوري دو في خاصه به. يعني بحال عندنا هنا ليموبيليزاسيون اون نون فالور دو 3 à 5 ans، يعني هو الطون دامورتيسمون اللي شفنا قبل. كيفاش تحسبوا 100 مقسومه على 3 ans تعطيك 33.33%. هنا 100 مقسومه على 5 تعطيك 20%. وكذلك الكونستركسيون كتكون عندنا لا دوري دو في ديالهم من 10 سنين ديال 25 سنه، ما بين 10 سنين و 25 سنه على حسب. يعني تنحسبوا لو طون، يعني راه باين ماتيريال اندستريال، موبيلي دو بيرو، ماتيريال انفورماتيك.
يعني راه ساهلة، يعني كيفاش لو طو دامورتيسمون راه شفنا كيفاش تحسبو. من بعد غنشوفو لي ميثود دو كالكول دو لامورتيسمون. يعني عندنا لي ميثود باش نحسبو لامورتيسمون. عندنا لا ميثود كونستانت ou bien linéaire بحال يعني constante ou bien linéaire، dégressif aussi dérogatoire. يعني هادي ما كتستعملش بزاف. لي ميثود برينسيبال هما هادو dégressif و linéaire، هادو هما اللي غادي تشوفو في هذا الدرس هذا اللي مهمين اللي غادي نركزو عليهم. عندنا هنا غنشوفو واحد القاعدة اللي هي خاصكم تعرفوها مزيان، هي le cumul d'amortissement كيساوي لنا الفالور d'origine fois le temps fois n. الفالور d'origine راه باينة، يعني لا فالور الأصلية باش شرينا داك لي موبيليزاسيون اللي غنحسبو عليه لامورتيسمون ولا اللي غنطبقو عليه لامورتيسمون فوا لو طون دامورتيسمون اللي وريتكم كيفاش تحسبوها، يعني كاينة في القاعدة الأولى، فوا ان. هاد ان كتعني ديك المدة اللي دوز عندنا هاد لي موبيليزاسيون، يعني ديك لا دوغي، يعني شحال من شهر دوز عندنا. يعني من بعد غادي نشوفو هادشي ان شاء الله بالتفصيل في لي زيكزيرسيس. بالنسبة لليبيزود ديال اليوم راه سالات، يعني هادشي يعني حاولت نعطيكم غير واحد الفكرة على هاد الدرس، يعني ومجموعة من لي نوسيون اللي غادي تنفعكم في هاد الدرس، يعني خصكم تعقلوا عليهم بحال لو طو دامورتيسمون، كيفاش نحسبوا لامورتيسمون انيول او بيان لانويتي. في الحلقة الجاية ان شاء الله غادي نبداو مع لا ميثود الاولى ديال لو كالكول لامورتيسمون اللي هي لا ميثود لينيير، يعني غنشوفو فيها دي زيكزامبل باش تفهموها مزيان. نتمنى تكونوا استفدتوا في هاد لا فيديو هادي. ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم ودعمونا ودعموا القناة واشتركوا في القناة باش ديما يوصلكم الجديد.